هاد الكاس ديال افريقيا ديال 2025 اللي تنظم في المغرب بينا بزاف ديال الحاجات الاخوان. منها بينا واحد القضية اللي هي ان اخبث نوع ديال البشر هما الافارقه. اخبث نوع ديال البشر هما الافارقه، طبعا ما كنعممش. اسيدي، احسن تنظيم، احسن استقبال، احسن تواضع من طرف الشعب المغربي اللي دار جميع المنتخبات، دارها فوق راسو مسكين، ما خلى ما دار معاهم. وخرجوا خرجوا كيهضروا، خرجوا خرجوا كينتقدوا، كيزداريو التعامل المغربي ليهم. هاد الصباح هذا ملي باقي المنتخب السنغال 12 ساعه، ان شاء الله نديو له الكاس ويتقود بحالو مشيه بلا رجعه. اللي ما شبعانين حتى الخبز. خرج المدرب ديالهم قال لك اسيدي، كينتقد الاوطيلات وكينتقد التنظيم، كينتقد كلشي في المغرب. هادي شهر فين كنتي الجيعان؟ فين كنتي هادي الشهر؟ ما هضرتيش، كان داكشي زوين. تبقى تدير امك ربع ساعة معايا وتقود بحالك، عاد خرجتي انت كتقول اودي راه ما مزيانش التنظيم كذا. شنو هاد التخربيق هذا؟ شنو هاد الحسد؟ شنو هاد السم صاحبي؟ شنو هاد وهي هادي ديال اذا اكرمت الكريم ملكته واذا اكرمت ولاد القحاب تمردوا.